السلام عليكم. دونك هذا الفيديو هذا درتو غير باش نجاوب على لا بليبار دي كيسيون اللي كيطرحونا في الواتساب او لا في لاباج فيسبوك بين ساينس على لوفر اللي كنا خدمنا في الاس 1 واللي صراحه لقى واحد الاقبال كبير وحتى لي ريزولتا يعني كانوا تري بون موين، يعني لا بليبار كانت عنده اون موين فوق 14.5. دونك هادشي اللي شجعنا باش نزيدو نكملوا حتى الاس 2 ونزيدو بيان سور دوطخ موديول ونكملوا حتى مع الدوزيام اني. دونك هاد لوفر هذا هو واحد لوفر اللي هو 100% اون لين، يعني ما خصك غير بيسي وكونيكسيون تكون مزيانه وبامكانك تنخرط معنا. بالنسبه لي زيتيديون اللي هما كونسيرني بار هاد لوفر هذا، دونك كنخدموا تقريبا مع جميع لي زيكول سوبيريور اللي كاينين في المغرب، انسا، انسام، انسياس، ان بي تي. بيان سور كاين حتى الدراري ديال لا فاكولتي دي سيونس تكنيك، يعني الدراري ديال الميب بي سي جي والميب سي، او لا حتى الدراري ديال لا فاك العاديه اس ام بي سي، اس ام اي ا، اس في دي. دونك اي برونش عند فيها دي ماتيير اللي هما سيونتيفيك دونك كنخدموا معاهم. كاين حتى الدراري ديال الجروب ديال لي زونيفرسيتي انترناسيونال، دونك حتى هادو كيكون ان جروب سبيسيال ليهم، حيت تقريبا كاينين دي موديول اللي كيكونوا متشابهين مع لي زوتر فاك، وكاين بيان سور دي موديول اللي كيكونوا شويه غير لهاد لي زونيفرسيتي انترناسيونال. لا ميثود دو ترافاي اللي كنخدموا بها، دونك كنخدموا كما كتشوفوا اون تابليت غرافيك. دونك لا تابليت غرافيك اول حاجه يعني كتكتب براحتك في ليكرون. ثاني حاجه كنخدموا عبر المنصه ديال زوم. دونك زوم باش هكا كتكون لانتراكسيون مع الطالب، يعني الطالب بامكانه يوقفك ويطرح لا كيسيون بامكانك تجاوبو وتكمل. وبيان سور فاش كتسالي لا سيونس ديالك كيبقى لك كو سو سوا لو دوكيومون بي دي اف، دونك اللي ما فيه ما يعاود لا سيونس كامله، او لا من بعد غادي نهضروا على لي زافونتاج كيبقاو لك حتى لي سيونس اونجستري. وصلنا دابا لي زافونتاج ديال هاد لوفر هذا. دونك اول افونتاج اللي كيبان لنا حنايا اللي هو يعني تري انتريسون اللي هو لو جروب اللي ليميتي 25، دونك 25 واحد باغ جروب، باش هكا كيكون ان سويفي. كنديروا دي كونترول شاك موا، يعني كتكون واحد لانتراكسيون ما بين لو بروف و ليتيديون. لافونتاج الثاني اللي هو لو سويفي بلس لونكادرومون. دونك اي بروف معنا عنده ان جروب ديالو، هذا لو جروب ديالو كيحاول يعني اي واحد ما فهمش شي حاجه في لا سيونس، كو سوا افون لا سيونس ولا ابري لا سيونس، او لا ما فهمش شي حاجه في الكور ديالو، دونك بامكانه يحطها في لو جروب واتساب، وبامكانه يلقى لا ريبونس ديالو من عند البروف يعني تقريبا لو جور ميم. الحاجه الثالثه كما قلت لكم في الاول بان لي سيونس اي سون اونجستري، يعني كاين الدراري اللي كيبغي يعاود لا سيونس او ما فهمش لا سيونس وكيبغي يعاود يرجع لها، دونك توت لي سيونس كيبقى اونجستري، بامكان اي واحد يرجع لهم ويشوف لو موديول كامل. بيان سور كتبقى الا ما فهمتيش شي حاجه عاوتاني في هاد لي سيونس اونجستري كتمشي للواتساب اللي كما قلت لكم لو جروب اللي ليميتي تا هو 25، كتحط لا كيسيون ديالك وكتلقى البروف اللي غادي يجاوبك. الوقيتات ديال لا سيونس، دونك هذا هو لافونتاج الرابع، وان الوقت ديال توت لي سيونس، دونك حنا ما عندناش ان سونتر لوكال، يعني ما كنخدموش لي دو اون ميم طون، كنخدموا غير مع الناس ديال الاولين. دونك كنخدموا غير مع 8 للفوق، باش هكا غالبيه ديال الطلبه كيكون يعني ديسپونيبل، وكتكون البيك ديال البريزونس يعني كتكون طالعه. وحتى اللي تعذر عليه ان وقع له شي مشكل وما حضرش شي سيونس، دونك بامكانه يرجع لا سيونس اونجستري، وبامكانه يسول لو بروف يعني دون مانيير اللي هي ليبر. لي بروف اللي غادي يقرا لكم لا بليبار سو سون دي دكتورون يعني ديفيرون ديسيبلين. دونك معنا ايوب دكتورون في لونيفرسيتي ديال باريس اللي غادي يتكلف بلا اي حاجه عندها علاقه بلي مات ابليكي وبالداتا ساينس. معنا سي يوسف اللي هو اكسبير في لا فيزيك ديال لا ماتيير كوندونسي، دونك اي موديول فيه لا تيوري هو اللي غادي يتكلف به. وبيان سور كاين انا اللي هو دكتورون في لا فيزيك ديال لي نانو ماتيريو و الكترونيك موليكولير، اللي غادي نتكلف بلي موديول اللي فيهم شويه ديال ليكسبيريمونطال. وصلنا دابا لا كيسيون التاليه اللي اغلبيه كيسولها، اللي هو شنو هو لو بري ديال هاد لي سيونس هادو. دونك اول حاجه كاين بليزيور بري الا بغينا نقولوا. دونك كاين الا دخلتي في الجروب ديال لو 25 ماشي بحال دخلتي في الجروب اللي هما ليميتي. دونك الجروب ليميتي شنو كيكونوا فيه غير الدراري مثلا من نفس ليكول، يعني اللي بغى عنده هو وصحابو، كما درنا في الاس 1 خدمنا مع الدراري ديال الاوروميت، كاينين 3 ديال الدراري ولا 4 ديال الدراري، دونك كنخدموا معاهم دو بوتي جروب وكنخدموا لو بروغرام ديالهم. دونك هذا لو جروب ديال 25 دونك حنا البروف هو اللي كيشوازي لو بروغرام اللي غادي يخدم به، يعني هو اللي كيختار الكور ديالو، يعني ما كاينش شي فاكولتي بيان بارتيكولير. وبيان سور كاين لي سيونس اللي هما انديفيدوال، يعني اللي كيبغي يقرا بوحديتو او لا عنده لي موين باش يقرا بوحديتو، دونك حتى هادو كنديروا لهم دي بري ديالهم او لا دي سيونس بريفي بوحديتهم.
وصلنا دابا لافان ديال الفيديو. دونك نتمنى نكون انني فتكم في جاوبت تقريبا على جميع لي كيسيون اللي كيطرحوا. بيان سور الا عندكم دي كيسيون كونسيرنون لو بري، حيت كما قلت لكم في لو بري يعني الاغلبيه غادي يشوازي لو جروب ديال 25. هذا الجروب ديال 25 الا اختاريتي موديول ماشي بحال اختاريتي 3 ماشي بحال اختاريتي 4. دونك كل حاجه بيان سور كل ما طلع لو نومبر ديال لي موديول كينقص لو بري. واللي عنده اي كيسيون بالنسبه لي بري دونك ما عليه غير يتصل بالسي يوسف. بيان سور كاين دي ريدكسيون. لي ريدكسيون اللي درنا هما الدراري اللي جابوا دونك هادو اللي كانوا معنا في الاول، يعني اللي جابوا دي موين دو تري بون موين، دونك هادوك كنقصرهم في الاس 2. بيان سور كاين دي ريدكسيون، يعني الا جبتي صاحبك او انفيتيتي شي واحد وجا من طرفك دونك هادو بيان سور كتكون واحد الريدكسيون جو بونس ديال 10%. دونك اي حاجه عندها علاقه بالبري ما عليكم يتصلوا بالسي يوسف اللي غادي يبان لكم واتساب ديالو هنايا، هو اللي غادي يشرح لكم الفلسفه ديال لو بري ولا ميثودولوجي ديال الخدمه وكيفاش لا ميثود ديال البايمون. دونك هادشي اللي كاين في هذا الفيديو هذا. نتمنى نكون انني فتكم في جاوبت على لي كيسيون ديالكم كاملين. دونك نتلاقاو في لي سيونس. تشاو تشاو.